ملي كتسمع وليد هو كيتكلم، كنظن بانه احيانا، هذا انطباع ديالي بطبيعة الحال، كيقول شي حوايج وما كي ما كي ما كيقراهمش، ما كيقراش شنو كيقول. لان ملي كتجي مثلا كتقول انا عندي حكيمي وعندي المزراوي ما نقدرش نتخلى عليهم، oui ما تقدرش تخلى عليهم، كيلعبوا في نفس ال poste، ولكن خص تكون عندك الشخصية باش تبرك واحد فيهم. تقول هما عندي جوج arrières droits، ما يمكنش بجوج غادي يلعبوا، وما يمكنش دائما انا غنبقى نبريكولي في اليسر، بمعنى واحد خصو يلعب وواحد خصو يبرك. تبريكولي لا ما عندكش. انا هادشي اللي جاي لك، انا علاش جاي؟ انا جاي لهاد الهضره. Donc دابا انا عندي في اليسر كاين ازنو، كاين بن تايك، كاين بالعمري، تا هما خصني نشوفهم. بمعنى في هذا المعسكر خصني ندير الخيارات اللي نمشي في هذه المعايير، والمعايير ديالي غتكون منطقيه. ملي غنجيب مثلا المزراوي وحكيمي، انا كمدرب انا اللي كنختار، خاص تكون عندي الشخصية.